حصري حصري. ترك آل الشيخ، يا نهار اسكت مش ساكت انا، واللي يحصل يحصل. 500 ألف دولار لصاحب المركز الأول في نهائي كاس مصر، الأهلي والزمالك. أخضر ولا أحمر؟ عشان أكون على علمي بس، أخضر ولا أحمر؟ زائد 50 ألف دولار لأحسن لاعب في المباراة. أخضر ولا أحمر؟ طمني، أخضر ولا أحمر؟ يا نهار اسكت مش ساكت أنا، واللي يحصل يحصل. زائد جائزة مالية للجماهير، واللي يتوقع نتيجة المباراة الأول 30 ألف دولار. أخضر ولا أحمر؟ يا نهار اسكت مش ساكت أنا، واللي يحصل يحصل. الثاني 20 ألف دولار، الثالث 10 آلاف دولار. أخضر ولا أحمر؟ يا ريت تجيني أنا حتى لو 5000 دولار، وهتوقع النهارده نتيجة المباراة، وهقول نهائي الكاس بين الأهلي والزمالك اللي يقيم في السعودية أو على الأراضي السعودية 1-0 للنادي الأهلي عن طريق رأسية من ياسر إبراهيم مدافع النادي الأهلي. يا ريت إن شاء الله حتى 5000 دولار، ومش مشكلة أخضر ولا أحمر. خلينا بقى في أخبار. حسين لبيب يقرر، أو مجلس إدارة نادي الزمالك تقرر زيارة النادي الأهلي في حفل تأبين العمري فاروق. مش حلو، مش حلو، لا. المفروض مش هو دون الوقت اللي انا اعمل فيه زيارة للنادي الاهلي. زيارة هتكون حزينة. طب ليه نبديها بحزن؟ ليه؟ النادي الاهلي جالك الخطيب ومجلس ادارته وباركولك بضحك وهزار وكوميديا. انت رايح تزور النادي الاهلي في يوم زي دون؟ مش حلوة من نادي الزمالك، ومش هتكلم تاني. ايمن شوقي بيرد على ترك آل الشيخ انه بيدعي الناس لحضور نهائي كاس مصر بين الاهلي والزمالك في السعوديه. بيقول له الفرح فرحنا. طب حافظ على كرسيك في القناه كابتن ايمن شوقي، ومش هتكلم تاني. طب خدوا الخبر دون. امبابي يتراجع عن ريال مدريد بعد دعوه رئيس فرنسا له وامير قطر. واجهة امبابي هتكون على فين لو ما راحش ريال مدريد؟ ما نعرفش، بس الواضح ان ريال مدريد كده خدت البلوزة من امبابي بعد دخول رئيس فرنسا وامير دولة قطر. الله اعلم واجهته هتكون على فين. قائمة الزمالك اليوم بدون شيكابالا، بدون الجزيري، يعني زيزو ربنا يكون بعونه.